l'Algérie à la fin dorée. عايشين غير حاجة ماناش سامحين صراتي أسرى علي ليفر يا mon amour jamais نخليك résister pour toujours عايشين غير على جالها ماناش سامحين صراتي أسرى علي ليفر. جينا بربي ان شاء الله باش نديروا نتيجة ايجابية باذن الله ونتاهلوا. احنا رانا تايقين في الشبيبة تاعنا ان شاء الله، في زملاء بالعمي واسمو زملاء بالخير، وبربي ان شاء الله نجيبوا qualification من هنا مرات باذن الله باذن الله. حتى شباب قسنطينه وممثل الجزائر تحس المهمة صعيبة شوية بحكم 3-2 غادي هي شوية صعيبة وشي، حنا جينا على ربي بربي ان شاء الله qualification، ربي يكون معنا ان شاء الله. ان شاء الله 2 3 3 1 ولا هي ان شاء الله نديروا نتيجة مليحة. هي المقابلة شوية صعيبة وشو احنا بربي ان شاء الله رانا طامحين ونثيقوا في الشبيبة تاعنا ان شاء الله مربوحه. ونشكروا ثاني ناس تونس كيشكرونا واستقبلونا ملاح وضايفونا وبارك الله فيكم في كل وقت ومرحبا بكم عندنا ثاني. ان شاء الله نديروا رومونتادا مليحة، وحنا ديما مع les clubs ونحبوا les couleurs بزاف، وان شاء الله نربحوا ونرجعوا بنتيجة ايجابية، ومنين تروح سياسي نروحوا حنا عايشين.